خط الوسط. ولا تنسى عزيزي المشاهد قيمة يزيد قيسي ولا محمد السيد. هنا باسم عباس العراقي بديل تكتيكي مهم، نزل كلاعب خط وسط ثم اصبح ظهير ايسر قادم من العربي. توكل. هذا هو سبب ابعاده عن قطر. ابعدك عن قطر؟ اي هو سبب عدم دخول قطر يعني دقوا منع انه ما ادخل قطر بوقتها. اها. اي. وفسخ عقده مع ام صلال او 300,000 دولار لحد هذا اللحظة انا ما ماخذها بسبب هذا الفيديو. شنو العلم العراقي؟ السبب الرئيسي هو العلم العراقي. كان اكو برازيل امامي اخذ العلم البرازيلي وصعد، فانا تعرف كل انجاز او كل مناسبة انه واحد يفتخر ببلده، أكيد. خاصة اذا كان بغربه. فاخذت العلم العراقي وخليته على كتف انه اصعد افتخر امثل العراق. حلو. فرفضوا الحماية انه اصعد بالعلم. شفتنا اشرت على الحماية. تمام. ف صعدت للشيخ طبعا بالمناسبة يعني شنو المناسبة هنا كانت؟ اخذنا الكاس، كاس الامير. حلو. ام صلال والغرافه كانت المباراة واخذنا الكاس. حلو. ام صلال. ف يعني حتى بدون اخلاقيات بصراحة، يعني كان اكو تجاوز من قبل الحماية، فاخذوا العلم وجروني نزلوني يعني تقريبا بايتين. فصعدت غضبان ويعني مهضوم صراحة، انه انا بغربه ويتعاملون بهالطريقة، ليش بس العراق يتعاملون وياها بهالطريقة؟ فصعدت سلمت على الشيخ، فقلت له انه انا عراقي والاشخاص اللي وياك ما احترموا. قال منو؟ فاشرت له انه على اشخاص انه انا عراق على مود العلم. فضربنا على يعني على كتفي، قال يعني انا اخذك بحقك او هالشيء. حلو. فطلعت قبل لا اوصل البيت كان اكو اتصال من الشيخ فيصل اللي هو رئيس نادي المصلال. حلو. قال الامير زعل وانت خلاص خارج اسوار نادي المصلال وتغادر قطر فورا. أيوه. فقلت له السبب، قال على مود انه الشكوى وكذا، لان ما احترمت. فقلت له انا محترم، بس انتم ما احترمتوا اسمي ولا اسم العراق فقال خلاص سكر التليفون. فبصراحة انا اضطريت انه اخذ اغراضي وكذا وسافرت رجعت فورا. اي رجعت دقوا المنع. فهذا موضوع طبعا انا حكيت بعده شاشات تلفزيونية، لكن ما شفت المردود الايجابي بصراحة، والمردود كان سلبي. انا تفاجأت انه لا تحكي انه علاقتنا بقطر زينة، كان رئيس الاتحاد بوقتها حتى اتصل عليه قال علاقتنا بقطر زينة فلا تتكلم بهاي المواضيع. فبعدين استفسرت الموضوع، طلعت المعسكرات والمباريات كلها مجانية بقطر. تمام. للمنتخب العراقي. فهذا الموضوع يعني.